السلام عليكم. طالع النهارده معاكم عشان اسال سؤال، والله سؤال بفكر فيه بقالي فتره ومحيرني جدا، يمكن الاقي حد يجاوب عليه من حضراتكم. هو احنا كمصريين هنفرح امتى؟ امتى هنشعر بالسعاده؟ امتى هنشعر بالاكتفاء؟ امتى هنشعر ان احنا بنقدر نكفي بيوتنا؟ امتى هنشعر ان احنا بنفرح عيالنا؟ امتى؟ احنا من 2011 واحنا في بؤس شديد، اسعار عماله تطلع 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 وملهاش حل. حكومه فاشله فاشله فاشله، مش قادره تعمل اي حاجه، فتيجي على المواطن، تيجي عليا انا، كانها عارفه وعندها تاكيدات ان احنا معانا فلوس مدكنينها، مثلا شايلينها تحت البلاطه، فانتوا يضيق عليك عشان تطلع فلوسك، وربنا ما معانا يا باشا، والله ما معانا، والله ما معانا فلوس. طب نجيب منين؟ عمال تغلي بنزين وتغلي في الغاز وتغلي في الجاز والنور بيقطع والعيش النهارده بيغلى. هو في ايه؟ في ايه؟ يعني انت الدنيا كلها ضاقت بيك، ما لقيتش غير رغيف العيش بتاع الغلبان وتغليه؟ يعني انت غليته من 5 قروش خليته ب 20 قرش. ممكن تقول لي ال 15 قرش دول عملوا معاك ايه؟ يا دولة يا دولة يا دولة، ال 15 قرش دول عملوا معاكوا ايه؟ ممكن افهم؟ بجد انا مش عارف. طبعا هتطلع تقول لي ايه؟ اصل ال 15 قرش دول وفروا 200 مليون دولار. محدش بيعد وراكم، قول اللي انت عايزه، اطلع اضرب في ارقام، دب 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 دب، ولا حد بيسمع ولا حد بيعد ولا حد بيحسب وراكم، عادي. هتطلع تدب لي رقم دلوقتي، اصل ال 15 قرش دول انت ما تعرفش بيوفروا قد ايه. الاعلام بتاعكم، الاعلام بتاع الحكومه، الاعلام المسيس مش عارف يطلع يقول ايه. والله متابعهم كلهم، متابعهم كلهم، محدش عارف يدافع. فيقولوا ايه؟ اصل انتوا مش عارفين فرق العيش ده بيكلف الدوله قد ايه؟ قد ايه؟ قد ايه؟ ال 15 قرش في الرغيف عملوا معاك ايه؟ ايام السادات لما العيش غلي، فاكرين؟ لما غلى مش عارف قرش ساغ ولا خلاه بقرش ساغ، والله ما فاكر. الدنيا قامت وما عادتش، ليه؟ لان ده الغلبان. ده بقى ولا هتقول لي اخوان، ولا هتقول لي سلفيين، ولا هتقول لي ليبراليين، ولا هتقول لي علمانيين، لا، ده الغلبان. ده الغلبان اللي بيتكلم في العيش. اصل العيش ده انتوا مش عارفين بيعمل ايه. هقول لكم يعني الغلابه بيحصل لهم ايه. الغلبان بيروح يشتري رغيفين عيش وممكن ياكل بيهم اي حاجه موجوده، ان شاء الله دقه، يغمس دقه كده وياكل. غلبان، العيش ده بتاع الغلبان، فانت تروح جاي على الغلبان. قعدت تقول البنزين اصل اللي معاه فلوس واللي جايب عربيات واللي مش عارف ايه يروح يعلى. انا مش معاك فيها برضه، لان 3/4 اللي جايبين عربيات دلوقتي جايبينها قسط عشان يشتغلوا فيها في اوبر وكريم. غلابه برضه وشقيانين وتعبانين. يا عم حرام عليك بقى، حرام عليك بقى، انت عايز تعمل فينا ايه؟ هو احنا بنعمل ايه عشان انت تعمل فينا كده؟ يا جماعه دي كانها لعنه حسني مبارك. انا بدات اصدق، والله بدات اصدق ان هي لعنه. احنا من 2011 ما فرحناش، ما فرحناش. احنا من 2011 بيتحط على المواطن بس، بيتحط على المواطن بس. يطلع رئيس السيسي يقول لك ايه؟ 6000 جنيه حد ادنى، ما حدش بياخدهم يا باشا. يا باشا راجع يا باشا، ما حدش بياخدهم. المنشآت كلها عندها تعثر وما عندهاش فلوس، فمش هيديك. راجع يا باشا، راجع. مش هضرب انا الخبر واعملوا اللي تعملوه. لا لا لا، راجع يا باشا، شوف مين اللي بيراجع عندك. الله، وال6000 والله ما هيكفوا، وال10000 ما بيكفوا، والله المرتب ما بيكفيش ليهم 10 في الشهر. هنعمل ايه؟ هنجيب منين؟ إيه؟ انت عايز مننا ايه؟ الله يا عم، احنا اعدائك؟ ده احنا ولاد بلد زي بعض.
مش احنا ولاد بلد برضه يا باشا؟ مش احنا ولاد بلد زي بعض؟ مش دي بلدي زي ما هي بلدك؟ هو في ايه؟ انت بتعمل ليه فينا كده؟ انت ليه بتعمل فينا كده؟ نرجع للموضوع. احنا بقى هنفرح امتى يا باشا؟ احنا ايه اللي ممكن يحصل يخلينا نقول يا كويس ان ده حصل؟ احنا كنا مستنيين ان ده يحصل. ايه؟ الاسعار تنزل؟ ما بتنزلش. الاسعار بتعلى بس، وختمت برغيف العيش. يعني يا باشا ختمت معاك زي ما تفتق ذهنك يا عبقري، يا اللي مفيش منك اتنين. رغيف العيش. وعمرو اديب طالع يقول لك ايه؟ مفيش رغيف عيش ب5 قروش. يا عم ارحم ابونا يا عم عمرو اديب، يا اللي بتاخد 5 مليون دولار في السنه. 5 مليون دولار يعني انت بتتكلم في كام؟ شوف انتوا اضربوها بقى في كام، غير الاعلانات، انت مالك انت ومال رغيف العيش يا عمرو بيه؟ انت مالك ومال رغيف العيش؟ انت مالك؟ بتتكلم فيه ليه؟ 5 قروش ومش انت بتاكل ابو 5 قروش؟ بتاكل ابو 20 قرش؟ ولا بتاكل السياحي ابو 20 جنيه؟ ايه يا عم؟ طلعنا من دماغك شويه، ما بقتش متصدق يا عمرو بيه يا اديب، ما بقتش متصدق. اهدى بقى علينا شويه عشان احنا مش مستحملين خلاص. احنا جبنا اخرنا وختمت برغيف العيش. واما نشوف اللي جاي، يعني اللي جاي هبقى اطلع، لو في العمر بقيه او في العمر وقت، هنشوف اللي جاي هيبقى ايه. السلام عليكم ورحمه الله.